السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس برنامج مايكروسوفت اوفيس وورد. اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا واحد الدرس جميل جدا اللي هو درس ديال تسجيل في مايكروسوفت اوفيس وورد. كيفاش كنسجل من بعد ما كتبت سيزيت قديت كيفاش كنسجل. طرق التسجيل ديال اي ملف من الملفات سهل جدا. طريقه ديال التسجيل بطبيعه الحال كي حليت دابا واحد الملف قدامي. هذا الملف هذا مثلا بغيت نسجلو، عندي بزاف ديال الطرق. عندي يا اما نمشي لهذا البوطون اللي عندي في لابار داكسي رابيد اللي هو انغوجيستري. عندي الطريقه الثانيه هي اللي كونترول اس ديال الكلافي، تعطيني اون فونيتر بطبيعه الحال ديال انغوجيسترومون. الطريقه الثالثه اللي هي لو بوطون اوفيس وكنديرو انغوجيستري سو. السؤال اللي طرحوا عليا بعض المتفاعلين مع القناه ديالي هو شنو الفرق بين انغوجيستري وانغوجيستري سو، وهو سؤال سهل جدا، جوابي عليه سهل جدا. فبالنسبه لانغوجيستري مثلا انا جيت حليت واحد دوكيمون جديد باغ اكزومبل دوكيمون اكس، فوالا كتبت فيه ان تكست. فوالا غادي نكوبي ونكولي باش ما نضيعش الوقت. مثلا كتبت فيه هذا لو تكست هذا وبغيت نسجلو. هذا لو تكست هذا باش انا نسجلو بطبيعه الحال درت عليه دي موديفيكاسيون، كبرت لا طاي، قديت لا بريزونطاسيون سي دو سويت باش انا نسجل هذا لو دوكيمون ديالي. دونك عندي بليزيور ميثود. لا بروميير هو تنمشي مثلا في لابار داكسي رابيد تنكليكي على انغوجيستري ولا تنديرو كونترول اس في الكلافيي كيعطيني هاد لا فونيتر باش نسجل، اولا كندير انغوجيستري كيعطيني عاود لا ميم فونيتر باش نسجل، اولا كنمشي لو بوطون اوفيس انغوجيستري كيعطيني البوطون سجل، اولا بوطون اوفيس انغوجيستري سو كيعطيني سجل. يعني عندنا 4 ديال الطرق كي كتلاحظوا. كونترول اس ها هو عطاني لا فونيتر باش نسجل. لو بوطون اوفيس انغوجيستري هي الطريقه الثانيه. ها لو بوطون اوفيس انغوجيستري سو هذه الطريقه الثالثه. وعندي انغوجيستري ديال لابار داكسي رابيد اللي هي الطريقه الرابعه. هذا الا كنت بغيت نسجل بوغ لا بروميير فوا في المره الاولى. ولكن الا انا مثلا ديجا سجلت نديروا هذه العمليه، مثلا هذا اول مره بغيت نسجل غادي نكليكي هنا مثلا غادي يعطيني فونيتر. هاد لا فونيتر هادي شنو كيعطيني فيها؟ كيعطيني اون بوا دو ديالوغ، هادي كتسمى اون بوا دو ديالوغ. كيعطيني هنا لو دوسي فين كيسجل باغ ديفو هو دوكيمون. هنايا كيعطيني لو نون دو فيشي اشنو بغيتي تسميه. مثلا بغينا نسميوه تي بي 01 باغ اكزومبل. هاد تي بي 01 لو تيب ديالو سي ان دوكيمون وورد بطبيعه الحال. هنايا تيمكن بيرسوناليزي سا ديبون على لا فيرسيون. الا بغيت مثلا نرجع لا فيرسيون القديمه ولا نسجل لكم فيرسيون قديمه ولا دوكيمون وورد عادي. هنايا فاش كنختار ليه لو تيتر ديالي تندير انغوجيستري وكيتلاحظوا هو ديجا مسجل. انغوجيستري لي ديجا مسجل. ان دوكيمون اللي هو ديجا مسجل حيت سجلته في الاول بانغوجيستري. دونك انا غنسد نعاود نحل مايكروسوفت اوفيس وورد ونعاود نحل لو ميم تي بي اللي سجلت دروكا اللي هو هذا. مثلا اللي نفرض قلت لك عاود سجل لي هذا مثلا في لو بيرو او ليو دو دوكيمون فين تسجل بار ديفو سجلو في البيرو. في هذه الحاله ما غتنفعنيش هذا انغوجيستري ديال لابار داكسي رابيد، ما غتنفعنيش كونترول اس حتى هي، وما غتنفعنيش اوفيس انغوجيستري، ولكن غتنفعني اوفيس انغوجيستري سو بوحدها هي اللي غتنفعني في هذه الحاله. علاش؟ لان طلبت منك باش تسجلو في بلاصه اخرى وتغير ليه السميه مثلا. دونك تدير اوفيس انغوجيستري سو هو ديجا مسجل. دونك الا درتي انغوجيستري ما كيعطيك حتى حاجه، يعني كتضيف غير التغييرات. دونك تدير انغوجيستري سو باش تيعاود يعطيك لا بوات دو ديالوغ. هاد لا بوات دو ديالوغ تيعاود يعطيك باش مثلا تعاود تغير السميه. مثلا غنسميه 010 باغ اكزومبل، غنعاود نقول سجلو في البيرو او ليو دو دوكيمون، غندير ليه انغوجيستري وغنلقاها هو تسجل عندي. يقدر غيدوي غنلقاه تسجل عندي هو دخل عندي في البيرو. دونك الفرق بين انغوجيستري راه كنديروها في المره الاولى مازال ما تسجلش الدوكيمون. انغوجيستري سو كنديروها مثلا في الدوزيام انغوجيسترومون. الا بغيت مثلا نبدل لو نون ديال لو فيشي ديالي ولا نبدل ليه لو بلاسمون دو انغوجيسترومون. هذه مساله اللي هي مهمه وتنتمنى انكم تستافدوا منها باش تعرفوا الفرق بين انغوجيستري سو. تنتمنوا تستافدوا من هذا الدرس. نتسناوني في الدروس اللاحقه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى